السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ شخباركم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم جيتكم بوصفه جديده، بلاطو جديد. كيف ما كتشوفوا معايا انا كنستفيد ديال العقد. هذا اللوز كيجي رائع جدا وجميل، سهل في التحضير ديالو بالنسبه للمبتدئات. نخليكم مع التفاصيل وطريقه التحضير في الفيديو. اول حاجه غادي نبداو بها هي العقده ديال اللوز. هنايا عندي كيلو ديال اللوز، شديته وطلقته وفركته، خليته يبات ينشف ليله كامله في هكا في شي منيدل، وباش تجينا العقده بيان سور ناشفه وتا في الخدمه سهله. كنضيف للعقده ديالي المكونات التاليه، هي 2 معالق ديال الزبده كبار، ومعلقه صغيره ديال المسكر الحره طحنتها مع سكر كلاص، معلقه كبيره سكر كلاص، وكندمج ديك الزبده مزيان مع العقده. كندمج دوك المكونات مزيان، ماشي فقط غنعلكها مزيان مزيان، يعني بحال ملي كنعجنو الخبز وكنعلكوه هكا غادي نعجنو العقده ديالنا، غنعلكوها. وغادي نضيفو بطبيعه الحال 1-2 معالق كبار ديال كونفيتور ديال المشماش، اللي كيجيب العقده لذيذه وهشيشه وكيعطي واحد لوكو زوين زوين بزاف. غادي نضيف 2 معالق ديال الكونفيتير ديال المشماش، ومن بعد غادي نضيف المزهر اللي غنكمل به العجينه ديالي مع العلك جيدا. حتى كنعلك داك الزبده ديالي مزيان، تندمج المكونات. انا هنايا علكته مزيان مزيان تقريبا شي 15 دقيقه وانا كنعلك في العقده ديالي. تندمجوا ليا المكونات. هنايا فرقت على 3، ضفت ليهم لي زاغوم. هنايا درت لاغوم د الحامض، وغادي ندير في الثانيه لاغوم ديال الاورانج. يمكن لكم ايضا تضيفوا لاغوم ديال الكراميل، كتجي لذيذه بزاف هنا. والثالثه خليتها بطيبه ديال المسكه الحره وفرقت على 3. صراحه لي زاغوم كيعطيو واحد المذاق زوين للعقده. وصافي غادي نعجن العقده ديالي تندخل داك لي زاغوم فيها. هادوك لي زاغوم يمكن لكم تلقاوهم عند اي بائع ديال الحلويات، موجودين متوفرين كاينين. هنايا طلقت العجينه ديالي، انا صاوبت شكيلات قبل. طلقت العجينه ديالي غادي نخليها لكم في صندوق الوصف المقادير ديالها. الشكيلات اللي صاوبتهم هادو كيف ما كتشوفوا معايا كيجيو رائعين جدا وسهل يعني في التحضير ديالهم. اول حاجه خديت العجينه ديالي بداك المرشم ورشمت دوائر، وخديت العقده بطبيعه الحال درتها كورتها، وكنضيف كيف ما كتشوفوا معايا العجينه فوق عاوتاني، وكنحط المرشم ديالي وندير شويه طحين ونبرك نثبت. بطبيعه الحال ديروا العقده يكون من الاحسن توزنوها بالميزان باش تجيكم متوازيه، يعني تجيكم نفس الحجم. انا صاوبت الشكل الاول، نعاودو معاكم. غادي ناخذ المرشم، غادي نحط العقده ديالي وندير العجينه الفوق، نحط عاوتاني ندير شويه الطحين، ضروري ما تكثروش بزاف الطحين، ونبرك نثبت هكذايا وكيخرج لي الشكل على هاد الطريقه هكا. ودابا غنديرو شكل ثاني. من بعد عاد ندير معكم التزيين، طريقه التزيين. كناخذ عاوتاني بداك المرشم رشمت لي اوفال، كنرشم العجينه ديالي، كنحط بنفس الطريقه ديال الشكل الاول. كنحط العقده ديالي، كنحط عاوتاني ونثبت، وكندير شويه ديال الطحين وكيخرج على هذا الشكل هذا. وكنحيد ديك الزوائد ديال الطحين بشي بانسو. عندي شكل
الثالث اللي هو الوريضه، غادي نديرو باللوين غوز، كيجي زوين، كيعجبوني الالوان، كيعطي واحد المنظر رائع جدا. غادي نصاوب شكل اخر كيجي منقوش. غادي ناخد العجينه ديالي وغادي نرقق مزيان بطبيعه الحال، وغادي نشد العقده ونديرها ونكورها، يعني نحاول نجمع العجينه نلففها كامله في العجينه، ومن بعد نحيد دوك الزوائد. بطبيعه الحال الورقه تكون رقيقه بزاف، ونكور بحال هكا. كندير شويه ديال الطحين وكنبرك مزيان، ومن بعد كنشد المنقاش ديالي كندير فيه شويه ديال الطحين باش ما تلصقلياش العجينه، وكنبدا نقش دوك الجوانب الوريضه على هذا الشكل. صراحه الطريقه جد سهله جدا، يعني شويه ديال البراتيك غادي تعرفوا تصاوبوها بالنسبه للمبتدئات، وصافي كيجي على هذا الشكل رائع جدا. هذا نوريكم طريقه التزيين. دابا غادي نكمل شكيلات الاخرين. غناخد اللوين د العجينه اللي درتو في اللون غوز فيف، ودرتو رشمتو بالدوائر بالمرشم اللي مدور، وكنطلق مزيان الورقه ديالي. كنزيد نطلقها، واخا انا طلقتها ديجا في الوراقه باش تجينا رقيقه بزاف. ودابا غندير شكيل ديال الوريضه. غناخد العقده اللوز وغادي نثبت فوق منها، ونشد المريش ندير فيه بطبيعه الحال بحال ديما شويه الطحين، وكنقطع دوك الزوائد هما الاولى بحال هكا، ومن بعد عاد كنثبت من الفوق. صراحه الشكل طريقه جد سهله، يعني كيجي شكل هكا كيف ما كتشوفوا. نحيد دوك الزوائد ديال الطحين اللي بقاو ليا، كيجي رائع جدا سهل. دابا غنصاوبو شكل ديال الكورني، حتى هو كيجي رائع جدا. قبل غادي نوريكم طريقه التزيين. طريقه التزيين ديال الاشكال اللي صاوبنا. عندي الشكل اللي صاوبنا الثاني اللي درت فيه المريشم. خديت داك المريشم ديال الوريضه عندي ودرت لوين غوز، ومن بعد خديت اللي صغر منه في الحجم ودرت وريضه خضراء. بطبيعه الحال تلصقوهم بالبيض. انا هنا وريتكم الطريقه لانني ديجا صاوبت التفصيل. تلصقوهم بالبيض ضروري، كيجي زوين رائع كما شفتوا. وغادي نصاوبوا الوريضه ديال داك الشكل الاول، قطعتها بداك المرشم، وكما شفتوا درت لها بيد هكا. كتجمعوها، هي مساله بخاتيك غادي تعرفوا ديروها المره الاولى الثانيه. كنقطع كيف ما كتشوفوا بداك المريشم الصغيور، وكنطلق شويه بالدلك باش تجيني رقيقه بزاف باش تصدق معنا الوريضه زوينه. وكنجمعها هكا بين يديا وكنثبتها بالابيض البيض. كيف ما كتشوفوا هكا كيجي شكل رائع جدا وسهل، كيجي عاطل العين. وخديت داك الشكل الوريضه، خديت المريشم هذا درتو في اللون الاخضر ولصقتوه بالابيض البيض، كيجي على هذا الشكل هذا. دابا غنصاوب معكم هاد الشكل ديال النحيله. غنجيب الوراقه اللي زوقته بجوج لوينات والعشيش حتى هو،
الكورني اللي وريتكم دابا عاد كنقطع اللون ديالي غوز بالمرشم دائري وكنلفف العقده ديالي وندوزو بين يديا هكذا باش يجي ملفف مزيان. طريقه سهله وبسيطه زعما بالنسبه للناس اللي ما عندهمش المراشم بزاف. وكنجيب الموس وكنفلح 3 شريطات بشكل مائل، وفي التزيين كندير له شويه ديال الناباج وكندير له اللوز افيلي. ما تعجبنيش اللوز كونكاسي فيه، كيجي اللوز افيلي منظور كيعطي واحد المنظر جميل بزاف. هكذا كيجي شكل ديال الكورني ديالنا. دابا غادي نصاوبوا الاشكال اللي بقاو لينا. هو شكل ديال العش وشكل ديال النحيله كيجيو رائعين جدا، كيعجبوني بزاف. هنايا خديت الوراقه ديالي بطبيعه الحال ديجا درت العجينه طلقتها فيها ومن بعد دوزتها تما. كاين كيكونوا جوج ديال الاشكال، كاين ديال سباكيتي غليظه ورقيقه. انا خديت في الاول العش غنديرو بالرقاق بحكم غادي ناخد شريطه بزاف. وبالنسبه للنحيله انا درت في الجهه الغليظه يخرج لي العجينه ديالي غليظه سينته غليظه، حيت غناخد سينته وحده وغنلففها على النحيله ديالي. هانتوما غتشوفوا معايا الطريقه. دابا غادي ناخد العقده ديالي. اول حاجه غادي نبدا نقاد في داك العجينه اللي قديت بالوراقه، نقادهم مزيان. غنصاوب بها العشيش اللي كيجي رائع جدا، كيعجبني بزاف. وكنقطع كنستف بحال هكا وكنقطع باش يجيوني معوطين وكنجمعهم كاملين. نشد وكناخد العقده ديالي كنبدا نلفف من الفوق وانا هابطه حتى لتحت. عفوا هنا ما انتبهتش للكاميرا بقيت طالعه. هانتوما شوفوا كنبقى نلفف بحال هكا في العقده ديالي حتى كنوصل للتالي نكون سديت وكنحيد الباقي د العجينه. وصافي كنقادو. بالنسبه للتزيين هنايا انا كنضيف له اللوز بطبيعه الحال، كنديرو فيه اللوز الفوق كيجي شكل هكا رائع جدا وبسيط. دابا غادي نمشيو نصاوبو الشكل الثاني اللي هو شكل ديال النحيله. انا ديجا صاوبت هنايا العشيش الاول، هنايا راه نشف ليا من بعد ما بات ليا كامله كينشف. غادي نوريكم شكل ديال النحيله. غادي ناخد داك العجينه اللي درت بجهه اللي غليظه شي شويه وكناخد سينته وحده فقط كنلففها على العقده ديالي. هنا شديت العقده قديتها وكناخد العجينه وكنقاد العقده وكنبدا من الراس كنلفف وانا دايره بطبيعه الحال بطريقه
تكون متساوية باش تجيني النحيلة ديالي في الشكل المطلوب، تجي زوينة، ما نديرهاش عشوائيا بطبيعة الحال. كنلففها كاملة بشوية بحال هكذا حتى كنوصل للتالي الراس، حتى هي كنغطيها لان تكملو حتى لداك التالي باش كيجي المنظر زويون. الشكل ديال النحيلة كيعجبني بزاف. وبالنسبة للتزيين غندير فيه الوريضة اللي درت في الشكل الاول بنفس الطريقة. غادي ندير اللون بنفسجي واللون اخضر. انا نوريكم نعاود معكم الطريقة ديال التزيين ديال الوريضة. بطبيعة الحال هاد الوريضة هادي كيخصها تجيكم رقيقة بزاف باش منين كنجمعوها بين يدينا كتصدق، المنظر ديالها كيجي زوين. صافي كنطلقها وكنشد كنجمع بحال هكا بين يديا وكنحيد الزوائد. طريقة بسيطة جدا يعني سهلة، وكنثبتها بالابيض البيض كما قلت لكم. اي حاجه درتها ثبتوها بابيض البيض. انا هنا وريتكم راه البلاطو الاول اللي قديت راني كلشي لصقته بابيض البيض، وهكا كتجيني النحيله ديالي شكل زوين. وبنفس الطريقه درت اللوين الاخر كيجي رائع. هنا من بعد ما بيت العقده ديالي ليله كامله نشفات ليا مزيان، شديت الزبده ودهنتها بها قبل ما ندخلها للفرن وطيبتها. وبطبيعه الحال ثقبتها شويه بالابره باش تنفس. ضروري هذه باش ديروها كيف ما كتشوفوا معايا هالشكيلات اللي قديت. ومنين خرجتهم من الفران درت ليهم الناباج. وهذا هو الشكل النهائي ديال العقده ديالنا، كتجي غزاله وزوينه. الى عجبتكم الوصفه ديروا لنا لايك والى اللقاء.